بونجور تو الموند. اليوم عندنا غوسيت حاجه خفيفه تحبوها كامل كي الكبار كي الصغار. حنديرو دي كيش بلا كريم وفرomاج. عندنا لا كريم وفرomاج لي زانغريديون تاعها، وعندنا لا بات فيتي. انا سبقت بديت ندير لي فون دو تارت، فاصونيت لي فون دو تارت باش ما تجيش بك لا فيديو طويله. نقول لكم على لا كريم وفرomاج. لي زانغريديون عندنا نص لتر حليب، عندنا 50 غرام مايزينا، عندنا 2 حبات بيض، عندنا هنايا فروماج فوندو. ديروا حبيتو فروماج اللي حبيتو ديروه. انا درت هذا تارتينو شيدار، هذا بزاف بنين. درتو بورسيون طاحولي 200 غرام، طاحولي 14 بورسيون. حنا واش نديرو؟ نوريكم كيفاش نفاصونيو في هاد لي مول هادو، ومن بعد نوريكم ليطاب تاع لا كريم او فروماج. نديرو دو موديل. راني دايره هادوما لي فون دو تارت اللي تنحاو هادو، وهذا تاع السيرسو. نجيب شويه لا فارين، نوريكم كيفاش تفاصونيو لي مول تاعكم باش ما يطيحوش. نحل لاباط تاعي، نحاش بزاف خشينه. فوالا. انا هنايا عندي ان نومبورط بياس لي ديباسي تاع السيرسو هذا. فوالا. نحطو ندخلو بيان في لو فون، ما نديرش نقطع لاباطه، ندخلو بيان في لو فون. ما نخرجش، ماشي انني نحي لاباط دوكا، مازال نبدا نزير بلو بوس تاعي، نزير باش لاباط تاعي ما تحبطش، تقعد هي شغل بلو بوس نزير بيان. ندير شويه في الفارينه باسكو تتلاصق. فوالا باش تسهل لي الخدمه. زيرو بيان، ما تنحوش هكذا. نو كي تزيرو واش ديروا، نحس بلي خلاص خدمتها بيان لو فون. نحكم الموس ديالي، نقطع لبرا هكذا، ما تقطعوش لداخل باسكو تحبط لكم، قطعوها لبرا. فوالا. فون دو طارت تاعنا درناه بالسيرسو. هذا ان موديل. نزيدو الدوزيام، ندير شويه فارينه. فوالا. نحطها لداخل، نطبعها لداخل، ما نبداش نقطعها، نطبع كلش لداخل. كي نحس بلي بيان لا بات فيتي تاعي تبعت لو مول، هنا ميم كي نقطع ما نقطعش لبرا، نقطع شويه لداخل. انا ابخي نزيد نحي ليكسي تاع لا بات، نقطع لداخل. شوفوا نمد زياده لداخل باش راهي تبان لكم. فوالا. ومن بعد هنا نزير بيان. فوالا. نقطع الزايد توجور لبرا. قلت لكم دو موديل اللي تحبوا ديروا. فوالا. انا واش ندير، نقبهم ابان. فوالا. دوك نخليوهم دو كوتي. كريم وفرomاج واش لازم لنا، نحطو بارد في بارد. نحط المايزينا اللي قلنا 500 غرام، نص لتر حليب، ومايزينا 50 غرام، ولي دو زو نحطو قلنا بارد في بارد. هكا نخلطهم.
هنا شوفوا ما نديرش هنا لو سيل باسكو لا كونتيتي تاع لو سيل نصيبو في الفرomage. ندير غير بوافغ نوار نديرو مع الاخر. ما نديرش جوز الطيب، انا ما نديرهاش باسكو هاد لا كريم وفرomage بزاف بنينه، بلا جوز الطيب بنينه. دوك انا نحطها سور فو، نقعد ندور حتى يتخلطوا لي بيان لي زانغريديون، نقعد ندور حتى تعقد. سي لو ميم برينسيپ تاع لا كريم باتيسير. ومن بعد كي نسيبها عقدت لي اور فو نزيد لي 200 غرام تاع فرomage بورسيون. ما نحطش انا الفرomage يطيب معاه هنا دوكا، نو جامي. فوالا اون باراليل نوريها لكم ان شاء الله. فوالا كيخلط بيان لي زانغريديون. دوك نحطها سور فو. فوالا شوفوا كي تعقد باش تولي، وكي تزيد تبرد تعقد اكثر. لا الوغ نزيد لها 200 غرام دو فرomage. نتوما ديروا فرomage او شوا واش حبيتو. مي تجي بنينه بفرomage فوندو. شوفوا هاد لا كريم وفرomage عطيت لكم اون باز. تقدروا ميم تحبوا ديروا دي زونيون كاراميليزي، تقدروا ديروا فيون داشي السلق. فوالا دوك انا نخليها تبرد باش نقدر نعمر لي فون دو طاق تاوعي. فوالا كي بردت لي لا كريم والفرomage درتها في لابوش ادوي. فوالا نعمر لي مول تاوعي، نعمرهم بيان. فوالا نديرها شويه. فوالا Donc bien sûr قلت لكم préchauffer le four 180. فوالا دوك نديرهم انا في الفور كي يوجدوا نعاودو نوليو ان شاء الله. فوالا لا روسيت دوجوردي اللي درناها معكم لي كيش على كريم وفرomage. ان شاء الله تبعتوني ايتاب باغ ايتاب وديروها وتنجحوا فيها كوم توجور. واللي تحبوا جديد ديروا الجميل. نلحقكم جديد. على بروشين.